حجي، كل عام وانت بخير. وانت بخير، ان شاء الله مزيد خير. يا هلا، تفضلي. بعطيك هاللغز تحله، اشي بيحكي جميع لغات العالم، شو هو؟ بسرعة. ايش بحسب لغات العالم؟ والله ما في غير رب العالمين. انا ما بعرف. الراديو، ببغاء، راديو، كمبيوتر، القلم، تلفزيون. اشي بيحكي جميع لغات العالم، شو هو؟ الراديو. شكرا. شو هو؟ تلفزيون. شكرا. شو هو؟ ايش السؤال؟ السؤال، اشي بيحكي جميع لغات العالم، شو هو؟ كل عصفور. مش عارف. شكرا. مرحبا. اهلا اهلا. اشي بيحكي جميع لغات العالم، ايش هو؟ كمبيوتر. شكرا. كل عام وانت بخير. وانت بخير. اشي بيحكي جميع لغات العالم، ايش هو؟ اشي بيحكي جميع لغات العالم، الببغاء. شكرا. كل عام وانت بخير. انت بخير، اهلين حبيبتي. اشي بيحكي جميع لغات العالم، ايش هو؟ جميع لغات العالم؟ ايوه. انا عارف، الببغاء. شكرا. القلم، الراديو. شو حجة، اشي بيحكي جميع لغات العالم، ايش هو؟ بعرفوش. شو هو؟ لسان. نعم؟ لسان. شكرا. مرحبا، كل عام وانت بخير. okay، كل عام وانت بخير. بخير. اشي بيحكي جميع لغات العالم، ايش هو؟ بسرعة. لسان. شكرا. مرحبا. اشي بيحكي جميع لغات العالم، ايش هو؟ اتوقع لسان. شكرا. مرحبا، كل عام وانتم بخير. وانت بخير. اشي بيحكي جميع لغات العالم، ايش هو؟ ما بعرف. ايش هو؟ ما بعرف. التلفزيون أو. شكرا. أهلين. الراديو. من هون لهون. ما فيش غير هيك. الراديو هو احسن شيء. لسان، لسان. مرحبا. هلا. كل عام وانت بخير. انت بخير. اشي بيحكي جميع لغات العالم، ايش هو؟ بحكي جميع لغات العالم، راديو. شكرا. كتاب. شو هو؟ الكتاب. شو هو؟ تلفزيون، تلفزيون. التليفون. القاموس. شكرا. حكي ولا حكي ولا. كل عام وانت بخير. اهلين. اشي بيحكي جميع لغات العالم، ايش هو؟ الراديو. شكرا. نعم، الصدى. الصدى، مزبوط. نعم. ألف مبروك جائزة البرنامج. الله يبارك فيكي. إنك أنت بتشتغل أستاذ. أستاذ إيش؟ أستاذ علوم بمدرسة حسان بن ثابت. طيب. طبعا أنت فزت بجائزة البرنامج اللي هي عبارة عن سيف.